تخيل توصلك رسالة من إنسان ميت. الرسالة تقول: أنا موجود في مكاننا المفضل، تعال استناك. بتصدق؟ بتروح؟ أنا عن نفسي صدقت ورحت، وكان هذا أخطر قرار اتخذته بحياتي. اسمه جيمس ساندرلاند، وهذه حكايتي. أنا جيمس، وهذه حكايتي من البداية. كنت رجل عادي أعيش حياة هادئة مع زوجتي ميري. زوجتي بالنسبة لي كانت كل شيء في حياتي، نور حياتي. ضحكتها كانت تنسيني كل هموم الحياة ومشاكلها. لكن يوم من الأيام زوجتي جاها مرض، ورحنا المستشفى واكتشفنا أنها مصابة بمرض نادر ما له علاج. كانت الصدمة بالنسبة لي أكبر من صدمتها هي، ويوم عن يوم كان المرض يزداد، وكان شكل زوجتي بدأ يصير باهت، والضحكة اللي كانت تنسيني همومي ما عاد صارت تنسيني الهموم. كنت أزورها بالمستشفى ونسولف ونتذكر مع بعض ذكرياتنا السعيدة وكيف كانت حياتنا حلوة. وبنفس اللحظة كان بداخلي شعور من القهر والعجز، لأن ما بيدي حاجة حتى أرجع زوجتي زي ما كانت قبل. بعد صراع طويل مع المرض، زوجتي ميري ودعت الحياة. ما تقبلت خبر وفاتها، ما تقبلت إن سر حياتي راح من حياتي. ومرت 3 سنوات من وفاتها وأنا عايش ما بين الندم والوحدة والحزن، إلين ما جتني هالرسالة. لما فتحت الرسالة تفاجأت بأنها مكتوبة بخط يد ميري، والرسالة تقول: أنا موجودة بسايلنت هيل، مكاننا المفضل، تعال استناك. مستحيل ميري اللي ماتت، اللي أنا دفنتها بيدي، ممكن تكون عايشة وموجودة في مكاننا المفضل سايلنت هيل. سايلنت هيل، المدينة الهادية المحاطة ببحيرة جميلة اللي قضينا فيها أجمل أيام حياتنا، ممكن تكون موجودة فيه. عشان كذا قررت أروح أشوف إن هالرسالة صدق، وهل ميري موجودة هناك ولا لا. ركبت سيارتي وانطلقت لمدينة سايلنت هيل، والطريق كان فاضي والضباب كان كثيف لدرجة إني ما كنت أشوف أي شيء قدامي. لما وصلت السايلنت هيل حسيت المكان تغير، البيوت صارت مهجورة، الشوارع فاضية، والضباب كان معبي المكان. والأغرب من هذا كله اللي هو الشعور اللي كنت أحس إني مراقب. مشيت في الشوارع أحاول أتذكر الأماكن اللي زرناها في مدينة سايلنت هيل، لكني بديت أسمع صوت واحد يضرب حديدة بالأرض. التفت، اللي هو مخلوق شكله غريب، لا هو إنسان ولا هو حيوان، مرعب جدا ويمشي ببطء، لكن تحس انه منتظر لحظة ينط فيها علي. صراحة ارتعبت، خفت، لفت يمين ويسار ابغى اروح لمكان استخبى فيه، وبديت اجري عشوائيا. جريت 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 لين وصلت المكان مكتوب فيه مستشفى بروك هافن. دخلت المكان وكان زي المتاهة، في نفس اللحظة كان يخوف. دماء على الارض، ممرات ضيقة، رسومات غريبة على الجدران، كأن في انسان يتألم يفرق ألمه بهالرسومات. دخلت غرفة، وبداخل هالغرفة لقيت خريطة. هالخريطة كان عليها علامات وتحديد لبعض الأماكن اللي كنا أنا وميري نزورها، الفندق اللي كنا نسكن فيه، البحيرة اللي كنا نروحها. وتذكرت ذيك الأيام اللي مع ميري وتألمت، وقلت في نفسي لازم ألاقيها. كل ما تعمقت في مدينة سيلت هيل المكان يختلف، الشوارع تتغير. مرة لقيت نفسي في سجن وأنا كنت في شارع قبل شوي، الأبواب تصدي والممرات تضيق، كأن المدينة تبغى تحبسني. الوحوش يطلعون من كل مكان، أشكال بعض الوحوش مخلوقات تشبه الممرضات، مع في يدهم سكاكين، وكل ما يقربون مني يتحركون مثل الدمى. ولكن أخطر وحش قابلته وحش كان ضخم وراسه زي الهرم، وماسك بيده سكينة طويلة أطول مني. سميته بريميت هيد. ما كان يركض، ما كان يتكلم، لكن وجوده كان يرعبني. كنت أحس إنه عقاب مسلط علي. حاولت أهرب منه لكن كان يلحقني في كل مكان، حتى بأحلامي كان يلحقني. في المدينة قابلت أشخاص غريبين، كل واحد عايش في كابوسه الخاص. أول شخصية قابلتها كانت بنت صغيرة اسمها لورا، ما كانت خايفة زيي، وكانت تتكلم عن ميري كأنها عايشة للآن. كانت تقول إنها تزورها بالمستشفى، وأن ميري قالها إنها تحبها كأنها واحدة من بناتها. بس لورا كانت تكرهني، عرفت هذا من نظراتها ومن طريقة تكلمها معايا، كأنها تلومني على حاجة. وكل ما حاولت أقرب منها كانت تهرب مني وتختفي في الضباب. قابلت بعدها إيدي، رجل ضخم لكن تحس إنه مكسور. لقيته دخل حمام مهجور خايف ويتقيأ، وقال لي بأنه قتل واحد لأنه سخر منه. عيونه كانت مليانة ذنب، وكنت كل ما قابله بعدين أحس إنه صار أعنف وأعنف، كأن المدينة طلعت أسوأ ما فيه. وأخيرا قابلت ماريا. لما شفتها حسيت قلبي وقف. كانت نسخة طبق الأصل من ماري، نفس الضحكة، نفس الابتسامة، نفس العيون. لكن ماريا
كانت أقوى وأكثر جرأة. نظراتها لي كأنها كانت تعرف كل شيء عني. حاولت أقنع نفسي إنها ماري، لكن من جوا عارف إنها مي بالحقيقية. كانت تطلع قدامي فجأة، تضحك، تساعدني، بس كل مرة تموت قدام، مرة مرتين ثلاث. كل مرة كان برمت هيد هو اللي يقتلها. كنت أصرخ أحاول أنقذها بس ما قدرت، وكل مرة تموت فيها كان الألم يزداد بداخلي. كل خطوة في سايلنت هيل كانت تقربني من الحقيقة اللي ما أبغى أواجهها. الوحوش اللي قابلتهم برمت هيد، ماريا، ما كانوا من المدينة، كانوا مني. المدينة كانت مثل المرآة تعكس آلامي وكذبي للخارج. واكتشفت ان كل وحش قابلته كان جزء مني. الممرضات كانوا رغباتي المكبوتة، برمت هيد كان العقاب اللي استاهله، ماريا الوهم اللي كنت متمسك فيه ان ماري ترجع للحياة. وفي النهاية وصلت للحقيقة اللي ما كنت ابغى اوصلها. انا قتلت ماري في ليلة من الليالي وفي المستشفى. ما قدرت اتحمل الام ماري وصراخها وانينها من الالم. اخذت الوسادة وخنقتها حتى ماتت. قلت في نفسي اللي سويته هو اني قاعد احررها من الالم، لكن في الحقيقة كنت احاول احرر نفسي من الم اني انظر اليها وانا عاجز ما اقدر اسوي اي حاجة. ولما عرفت الحقيقة حسيت ان المدينة خلاص ما عاد تبغاني، ولا عاد صارت تحاول تحبسني. الرسالة وصلت من ماري كانت من وحي خيالي. ما في ماري تنتظرني هنا. وانا امشي مصدوم بالحقيقة لقيت ماري عند البحيرة. رحت لعندها وقالت هل باقي تستناني؟ هل باقي تبغاني ارجع بحياتك؟ ممكن نهرب سوا وننسى كل شيء. بس من جواي عارف انها مو حقيقية، ولو هربت معاها فكل اللي سويته اني هربت من الحقيقة اللي كانت جواي. رفضت الهروب مع ماري واخترت اواجه نفسي واواجه الحقيقة. وجلست عند البحيرة وكتبت الرسالة لماري. كتبت فيها كل حاجة كان ودي اقولها لما كانت حية. كتبت فيها اني احبها واني اسف واتمنى انها تسامحني، مع اني اظن انها ما راح تسامحني الخطأ اللي سويت. مشيت بعيد عن البحيرة، الضباب يلفني، وكان كل اللي في بالي هل سأجد الخلاص ام سأظل ضائع في مدينة سايلنت هيل. هالقصة ما اقولها عشان ابرر اللي سويته، القصة هذه اقولها حتى اطلع اللي في صدري واتذكر اذا يوم جيت سايلنت هيل فلن تخرج منها كما اتيت. وانتهت قصة جيم ساندرلاند وابتدت حكايتك. فانك تعطوني لايكات وتشترك بالقناة وتشير الفيديو لاصحابك وتكتب بالتعليقات وش رايك في القصة، ولو عندك لعبة حاب اني احكي قصتها التعليقات موجودة.